لا، انا عندي طريقه. ايه. اقول له ان ابوك متوفي وهذا كنا ابوه عايش وياه. الله يسويها. كم طلع حسابنا يا طيب؟ حكيت انا؟ اسكت اسكت. الو. الو. هلا هلا ادريس. هلا. شلونك؟ الله يسلمك. الله يخليك، شو اخبارك؟ طول عمرك. وياك فايز. هلا والله، شلونك؟ لحظة لحظة، شو قصدك؟ وفيات حرام نضحك. الحمد لله والشكر. الو الو. هلا. شلونك؟ الله يسلمك. والله شو اقول لك يعني ادريس الحقيقة. خليك عند الحقيقة، عطنا عطنا عطنا. شو مسابقة هي؟ الو. الو. هلا ادريس. هلا. كيف حالك؟ قول ابوه. الله يسلمك. شو الوالد؟ ابوه مات. شو ابوه مات. شو الوالد؟ شلون؟ قول له لابوك وشي. ايه. هلا ادريس. هلا. كيف حالك؟ الله يسلمك. شو الوالد؟ يعني ايوه. الوالد بخير الحمد لله. اقول. هلا. من متى ما شفت الوالد؟ ما عاد. شلون ما اسمع؟ اقول من متى ما شفت الوالد؟ من زمان ما شفته. من زمان؟ اي والله. والله هذا وجهي اذا شفته مرة ثانية.